السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا من صفحتكم ومن قناتكم ومن محلكم محل أثاث ثقة. خوتنا رانا متواجدين بجوار مخبر تحليل الدم حي كركوبة القليعة ولاية تيبازا. رانا فاتحين 24 ساعة على 24 ساعة ورانا نستقبلوا مكالماتكم 24 ساعة على 24 ساعة. خوتنا كيما اليوم ان شاء الله راح نديروا لكم les tables. خوتنا les tables راهم متواجدين في الموقع الرسمي تاع محل أثاث ثقة. تسمى اللي ما يقدرش يجي لعندنا يقدر يتصفح les tables ولا يشوف les tables بكل les détails من الموقع الرسمي تاع محل أثاث ثقة. مثلا هاوليكم الموقع خوتنا، تكتبوا www.meublesdeconfiance.dz خوتنا تلقاو les salons les chambres à coucher. كيما حنا اليوم رانا نحوسوا على les tables، تكليكي على les tables هنا تروح تشوف خوتنا هامليك، يعني كاين plusieurs modèles كيما راكم تشوفوا، تقدروا حتى تشوفوهم بعده زوايا. مثلا عجبتني هاد la table حبيت نشوفها، حبيت نشوف عده صور منها، تكليكي عليها اخويا وتزيد تكبر الصورة وتشوفها من عده زوايا، يعني كامل les détails تاعها تقدر تشوفهم هكذا خوتنا. même les chaises يعني وفرنا لكم كلش خوتنا، تقدروا تشوفوها بعده زوايا. كذلك الناس اللي تحوس على localisation تاع المحل في الموقع خوتنا تلقاو localisation تاع المحل. هاوليك خوتنا في الموقع الرسمي تاع محل اثاث ثقة، هاوليك localisation، يعني تدخل هنا للموقع تكليكي هنا خويا العزيز يجيبك حتى للمحل تاعنا. الان نروح نشوفوا les tables salle à manger اللي راهم متواجدين بالمحل. خويا عبدو. نعم سالم، قبل ما نبداو نروح نشوفوا les tables salle à manger بالنسبة للزبائن اللي يشروا لنا من ال site تاعنا. بارك الله فيك، هذا امر مهم خويا عبدو ذكرتنا به. خوتنا الناس اللي يشري من الموقع الرسمي، نحكي لكم على اللي يشروا من الموقع الرسمي تاع محل اثاث ثقة عندهم remise spéciale. معناتها انت اللي راح تشري من الموقع الرسمي من le site تاع محل اثاث ثقة عندك تخفيض خاص. هكذا خويا عبدو نطلعوا ان شاء الله خوتنا، نطلعوا نشوفوا les tables salle à manger اللي راهم متواجدين بمحل اثاث ثقة على بركة الله. عاودنا ولينا لكم خوتنا، هذو هما les tables salle à manger اللي راهم متواجدين بمحل اثاث ثقة. عندنا بكل الالوان والانواع خوتنا كيما راكم تشوفوا. مثلا هذه في ال ovale خوتنا في ال six chaises، خدمة ما شاء الله مصنوعة كامل en bois. خوتنا قبل ما نبدا نشرح لكم la table حبيت نقول لكم بلي كامل les tables salle à manger اللي راهم متواجدين هنا بمحل الثقة كامل مصنوعين en bois hêtre، يعني الخشب الزين خدمة تاعهم الله يبارك خوتنا. la finition تاع les chaises avant-arrière كيما راكم تشوفوا، la finition تاع les chaises ما شاء الله كيما هذه ب les accoudoirs خوتنا. المقعده راهي بال anti-tache، اي tache غير ب lingette تتنحى. عندكم هنا motif خوتنا كيما راكم تشوفوا، كيما قلت لكم la finition avant-arrière. même القاعدة ف la chaise خوتنا كيما راكم تشوفوا ماهيش جاية standard، يعني تريح confortable، يعني تريح ما شاء الله خوتنا. même رجليك ما يتوشيوش في la table، تريح à l'aise، خدمة ما شاء الله. نروحوا la table خوتنا، la table كيما قلت لكم راهي مصنوعة كامل en bois hêtre، قاعدة زجاجيه بالبرونز من الفوق وخدمه تاعها الله يبارك. عبدو les pieds تاعها ما شاء الله، اتيراوك les pieds تاعها خوتنا كيما راكم تشوفوا بال motif، خدمة الله يبارك خوتنا، même راهم renforcés ما شاء الله. ننتقلوا la table ال deuxième خوتنا، هذه راهي في ال noir. انتم طلبتوا منا les tables في ال noir خوتنا وحنا وفرنا لكم، جبنا لكم une table salle à manger في ال noir في ال six chaises، خدمة ما شاء الله. les chaises تاعها كامل capitonné. عبدو بسم الله، la chaise تاعها خويا، les chaises تاعها كامل capitonné، وال capitonnage راهو اللون تاعو راهو متطابق مع اللون تاع la table، راهو بال noir خوتنا كيما راكم تشوفوا. même القاعدة à l'aise خوتنا، مصنوعة هاد la table كامل en bois hêtre، مصنوعة كامل en bois hêtre. même خوتنا شوفوا les pieds تاعها هذوما راهم كامل en bois hêtre خوتنا. القاعدة راهي en bois كيما راكم تشوفوا خوتنا هنا بال 45، خدمة ما شاء الله. la finition تاعها الله يبارك. ننتقلوا la table ال troisième، هذه la couleur تاعها wengé خوتنا كيما راكم تشوفوا، قاعدة زجاجيه من الفوق، بصح هذه ما فيها six chaises، هذه فيها huit chaises خوتنا كيما راكم تشوفوا، فيها 8 كراسي، خدمة تاعها الله يبارك. تقدروا حتى ترفدوا la chaise منها. ال capitonnage خوتنا هذه فيها capitonnage في الظهر وفي المقعده، خدمة ما شاء الله. l'encadrement كامل en bois hêtre. même les pieds عبدو نورو لهم les pieds تاع la table عراف خوتنا كيما راكم تشوفوا كامل en bois hêtre، معناتها la table تاعك صحيحه بزاف، خدمة الله يبارك renforcée ما شاء الله. ننتقلوا la table numéro 4 خوتنا كيما راكم تشوفوا، فيها toujours la couleur wengé، هذه في ال six chaises خوتنا، خدمة تاعها بزاف شابه، خدمة الله يبارك. شوفوا la chaise تاعها صغيرة ومتحوفه، ما تديش بلاصة كبيرة خوتنا. المقعده راهي بال anti-tache. عبدو وري لهم les pieds تاع la table منك، راه مع راس خوتنا، خدمة الله يبارك، خدمة ما شاء الله مصنوعين كامل en bois hêtre. هذه قاعدة تاعها زجاجيه كيما راكم تشوفوا. ننتقلوا la table numéro 5. La table numéro 5 خوتنا راهي في ال huit chaises. الحاجة الشابة في هاد la table خوتنا les chaises تاعها. الحاجة اللي t'attire في هاد la table هما les chaises تاعها خوتنا كيما راكم تشوفوا، مصنوعين كامل en bois hêtre، même la table مصنوعة en bois hêtre. عندكم المقعده بال anti-tache، اي tache غير ب lingette تنحى. وشوفوا la finition خوتنا م renforcée ما شاء الله، bien finie. وري لهم عبدو، bien finie خوتنا. les vis هنا وعندكم des vis هنا، يعني حاجة solide خوتنا كيما راكم تشوفوا. في الاطراف هنايا جاية style الفراك خوتنا، جاية style الفراك، خدمة ما شاء الله. même les pieds تاعها الله يبارك خوتنا كامل en bois hêtre، القاعدة زجاجيه ما شاء الله. ونقول لكم la table الاخيرة خوتنا، هاد la table كيما اللي شفتوها من قبل، يعني كيما la table numéro 4، نفس النوع ونفس الشكل ونفس اللون. خوتنا كيما راكم تشوفوا، هذو هما les tables اللي راهم متواجدين هنا بمحل اثاث ثقه. انت ولا انت اللي حاب يحجز ما عليه غير يتصل بينا على الارقام اللي مظهرين في الاطار الاحمر. وما بقى لنا غير نقول لكم تهلاو في روحكم، سلام.